ملي بدات هذه الفتنة نتاع المغاربة والجزائريين، مازال لحد الان ما شفت جزائري طلع ومثقف وبرد لي قلبي وبرد لي خاطري ويقنع في الهضره. محفظينه بكري في التاريخ المزور اللي قراوه لنا في المدارس. احنا في الجزائر مقرينه باللي زعما الامير عبد القادر خانوه المغاربه، ça y est، هو هذا شحفظ. قلنا هذوك النياشين اللي في صدره شكون علقهم له؟ هنا غبنتيه بهذا السؤال هذا، غبنتيه parce que هو هذه ما مقريناش عليها. هو مقريناه باللي الامير عبد القادر مؤسس الدولة الجزائرية وخانوه المغاربه. هذا شقرة في التاريخ، ماشي في التاريخ، هذا شقرته العصابة نتاعه. انا واحد من الناس كنت كيما هكا، ولكن الانسان مين كبر وبدا يعرف فهم. انا شايله الحاجة اللي فهمتني، شايله الحاجة اللي خلتني ما نستعرفش بهذا الامير. انا كي شفت في فرنسا يسموا بلايص عليه هو ويسموا يديروا تماثيل عليه هو. Alors d'un côté فرنسا ما غاديش تعترف بواحد عدو. عمرنا ما شفنا طريق سموها la rue العربي بن مهيدي، عمرنا ما شفنا طريق سموها العربي زيغود يوسف، parce que هادو vrais اعداء تاع فرنسا. هادو vraiment كانوا في الميدان حاربوا فرنسا حتى الممات. هادو فرنسا عمرها في حياتها ما غادي تسمي طريق تاع العربي بن مهيدي ولا دير له تمثال. Par contre الامير عبد القادر كاين طرقان سموهم امير عبد القادر، دايرين له تمثال تاعه، يعني كراهي معترفة به. هذه العفسة اللي قالها، اللي يقولوها تاع المغاربة خانوه، هذه اكذوبه تخترعت كي صرا الانقلاب تاع جماعة وجده من دخلوا للحكم في الجزائر مور 62، انخلقت هذه الاكذوبه هذه تاع الامير عبد القادر خانوه. وكان تروح 1940 ولا 1930 هذه ما كانتش كاينه هذه الفكرة هذه كاع. ما في وقت الثورة، كي كانوا بدات الثورة في 54، ما كانتش كاينه فكرة سموها الامير عبد القادر خانوه المغاربة. هذه كلمة الله يرحم الشهداء والامير عبد القادر مؤسس الدوله، هاد الجملتين هما اللي خلفوا لهم باش يخلفوا لهم الشرعيه، parce que ما جاوش على طريقه الانتخاب وعلى طريقه الصندوق وعلى طريقه انتخاب الشعب الجزائري، جاو بانقلاب. تسمى دروك باش يبروفي الشرعية تاعه، يبروفي الشرعية تاعه بالامير عبد القادر خانوه المغاربة والله يرحم الشهداء والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. هذه زادوا ركزوا عليها بزاف pour prouver الشرعية تاعهم. هذا الامير عبد القادر نهار اللي راح لفرنسا، نابليون trois دارها له بالعاني، بدا يوريه فرنسا كي دايره، زعما عندك شراك تحارب. الامير عبد القادر بدا يشوف الاله البخاريه، بدا يشوف، داه ال musée تاع الاخر، داه ال château de Versailles، داه بدا يوري له البلايص كي دايرين. امير عبد القادر بروحه داخ، قال واش هاد الدولة اللي راني عاند فيها انايا كي دايره؟ Parce que هو مين كان يحارب هو عمره ما راح لفرنسا، هو كابر في الارض تاع الجزائر ودار الحرب تما. Donc هو عنده dimension تاع الشيء كاين في الجزائر، ماشي كيما دروك راه الانترنت وتعرف شا كاين في الخارج وتعرف فرنسا كي دايرين وتعرف لا بغا ما راحش الماريكان، بصح على بالك ماريكان كي دايرة à travers la télévision، à travers l'internet، à travers le portable. Mais بكري non، بكري خصك تخرج عاد تعرف، ولكن وكما تخرجش من بلادك ما تنجمش تعرف فرنسا كي دايره. Alors فرنسا ذاك الوقت، les années تاع 1800 et quelques، كانت في العصر تاع النهضة والعصر الآلة البخارية وعصر تاع la mitrailleuse وكل شيء، coup par coup، رصاصة كي تخرج وكل شيء. هاد الصوالح الجزائريين ما كانوش يعرفوهم، و les châteaux والبنيان، و surtout داك الوقت تاع النهضة، les bâtiments، ديك la sculpture تاع les statues، tous les Seine، la Seine والدنيات والحيات. ايوا هو بروحه تما عرف باللي ما لا عناد في ذلك، يعني سيدي devenu un allié، un allié. كاين اللي يقول لك حسن عونه، كاين بعض المفكرين يقول لك زعما كي شاف فرنسا عرف باللي زعما ça y est، لا مجال لمحاربة هاد الناس، parce que ça y est داروها له بالعاني، بداو يوروه البلايص كي دايرين، شغل وحده استعرف. وحده استعرف. كاين اللي يقول لك الله يحسن عونه، وكاين اللي يقول لك زعما خان الجزائر. الى حد الان بعض العقلاء وبعض المفكرين الجزائريين مازال ما اتحدوش على كلمة واحده. كاين بعض الناس يقول لك زعما الله يحسن عونه parce que هو عمره ما شاف هاد الصوالح، كي شافهم لاول مرة عرف باللي هاد الدولة ما نقدرش نعاندها وندير معاها حرب، روندا شغل ça y est استسلم. حد الان مازال كيما نقولوا حنايا ما استرساوش على فكرة واحده، est-ce que c'est un allié صديق فرنسا ولا استسلم. ولكن في كلتا الحالتين طاع لفرنسا، قدم لها الطاعة parce que و la preuve على ذلك النياشين اللي علقهم له نابليون trois. نعرفوا قصة تاع عمر بن الخطاب، مات غير بعبايته، ما دا والو على الطليان بالمقصالة، راح بعبايته، ما كان لا نياشين لا les galons لا والو، بعبايته هذيك المسخة مطربة اللي كان يدير بها الحرب هي اللي مات بها. يعني تشوف الرجله كي دايرة عاوتاني، شو la différence. عياو يطمعوا فيه، عياو يقولوا له، جا هذاك le grand chef، le commandant تاع l'armée كاع تاع الطليان، عيا ي proposer له des postes، عيا يقول له منا، عمر بن الخطاب ما استسلمش، ولكن تاعنا استسلم.